السلام عليكم البنات. اليوم غادي نقدم لكم واحد الماسك روعه يعني رائع لترطيب البشره الجافه. وهذا الماسك يتكون من الموز ويكون ناضج مزيان، وحنا عارفين الموز غني بالبوتاسيوم وكيرطب البشره مزيان. وعندنا الشوفان مسلوق، يعني الشوفان تيساعد على تجديد الخلايا الميته وترطيب البشره. والعسل احنا عارفين انه مضاد للبكتيريا، ما كيخليش الحبوب انها تظهر على البشره. هذا الماسك نقدروا نستعملوه 2 مرات حتى 3 في الاسبوع. هاد الوصفه تقدروا تستعملوها 2 حتى 3 المرات في الاسبوع. هذا هو الشكل النهائي للخليط، وصفه من مواد طبيعيه، يعني ما غاديش تضر لكم البشره ديالكم. حاولوا البنات تستعملوها 2 الاسابيع او 3 وردوا عليا الخبر. وما تنساوش اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.